مرحبا، أهلا وسهلا فيكم بمطبخ محمد الحلبي. اليوم وصفتنا صيفية بامتياز، فاصولية بالزيت، من أطيب الوصفات والباردة واللذيذة بالصيف، بتورد هيك على القلب، خصوصا إذا طلعناها من البراد هي هيك باردة مع رغيف خبز سخن تازة وقرن فلفل حد غرام هيك هيك. تخيلوها معي، فظيعة ولا أطيب من هيك عن جد، غرام غرام هالأكلة. هلأ بهالصيف بدنا الأكلات الخفيفة الباردة ما تقيلة على المعدة. شايفين لي إياها كيف؟ ولا أروع من هيك. هلأ بدنا نبدأ نحط زيت زيتون، كمية مبحبحة من زيت الزيتون مع معلقتين من الثوم، معلقتين من الكزبرة اليابسة، خليهم ياخدوا تشويحة. وبنضيف الفاصولية اللي مقطعة عندي. أنا هون عندي الفاصولية مفرزة، أكيد فينا نستعمل الخضرة مثل ما انتو بتحبوا أو شو متوفر عندكم استعملوا. مقطعة بالطريقة اللي انتو بتحبوها، صغيرة رفيعة طويلة مقطعة من النص، كله اختياري. بنقلبها شوي، خليها تشوح شوي الفاصولية، وبنغطيها بالغطا الطنجرة لحتى تستوي عنا 100%. بنتفقدها كل شوي، بنحركها، بنحط لها بخات من المي إذا ما فيها مي. أنا هون الثلاجة عندي ففيها شوية مي، أما إذا كان خضرة نحن نحط لها هيك بخات صغيرة من المي ونغطيها، وبنتم عنا عليها كل شوي لحتى تستوي، ما ننساها بتحترق، وإذا احترقت أنا مالي علاقة. هلا عندي استوت الفاصولية، بدنا نضيف لها البندورة. إذا ضفنا البندورة قبل ما تستوي الفاصولية يعني ما بتستوي، لأنه بصير البندورة فيها حموضة، والحموضة بتخلي الفاصوليا تشد ما تعود تستوي. عندي هون أنا بندورة فارمتها وقيمتها بمطرى بنات المونة. أكيد فينا نستعمل بندورة الخضرة، بنقشرها وبنفرمها، تكون البندورة مستوية عندي مختمرة. كل ما كانت البندورة مختمرة هيك الصيفية اللي كويسة، هي بتعطينا الطعم لسه الأطيب والأطيب. أكيد مو العجرة ولا القاسية ولا تبعية السلطة، لا، البندورة المشرحة المستوية اللي للطبخ. هون عندي بعد تقريبا نص ساعة، شوفوا كيف تعقدت عندي وعم تستوي. بخليها مكشوفة من دون غطا بعد ما حطينا البندورة لحتى تنشف ميتها وتستوي عندي البندورة، تتعقد كلياتها مع بعضها وتاخد النكهات كلها من بعضها. وأكيد ما ننسى الملح، ركزنا الملح. شايفين كيف عندي استوت ونشفت، نشفت المي لأني بدنا ناكلها بالخبز فلازم تكون ناشفة، مو مثل اللي باللحمة اللي بنطبخ جنبها رز. هلا صار وقت نقدمها. أكيد إذا سكبناها وتركناها لحتى تبرد أو تركناها بالطنجرة لحتى تبرد مزبوط، طبخناها من بكير وتركناها تبرد للمساء لوقت العشاء، فظيعة بتكون. شوفوا لي على الألوان، غرام. عندي الكل بحبها بيعشقها، يعني الأكلة المنتظرة للجميع. فظيعة فظيعة الأكلة يا بديعة. مين بديعة؟ بالخبزة، ولا أطيب من هيك. ناخذ لنا قرن فليفلة كلية غرام. جربوها رح تعجبكم كتير. سلام.